أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الله متعال. الله هو المتعالي. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به. أيوة نعم يفتح عليك. اللهم زيدك. ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. الله سبحانك يا رب. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الله سواء أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل. الله تكبير. نعم اللهم زيدك. يفتح الله. نعم الله أكبر. ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. الله اذكر الله. نعم له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة من الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. الله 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 ما شاء الله. وما لهم من دونه من وال. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. أيوة نعم جميل جميل سعيكم مشكور ما شاء الله. نعم نعم اللهم زيدك يفتح عليك. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. نعم ما شاء الله. الله أكبر سبحانك يا رب. الله الله ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. نعم نعم الله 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 اذكر الله. ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. الله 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 تكبير. سبحان من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم نعم الله الله اذكر الله سبح بحمده سبحان. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله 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 ما شاء الله. صحبتكم السلامة والعافية زادكم الله علما وعملا. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل
شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. والله العظيم ما شاء الله، والله العظيم أثلجت قلوب المستمعين وحركت القلوب المستمعين. ما شاء الله ما شاء الله. العيون تدمع والقلوب تخشع. الله الله. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت. نعم جميل جميل، زينت وأحسنت. وهو على كل شيء قدير. الله الله. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. الله. نعم ما شاء الله. لينت زينت. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. الله الله الله. تكبير. الرحمن على العرش استوى. الله الله. اذكر الله جل جلاله وعم نواله. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. الله. تكبير. ما شاء الله ما شاء الله. وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. الله الله. تكبير. والله العظيم ما شاء الله ما شاء الله. ما كان من نعمة وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. سبحانه.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع